حلويات العيد درت لكم عجينه واحدة تخرج لكم اكثر من 35 حبه وبزاف اشكال. جيبوا علبة تاع كابريز وشوية مكونات تاع العجينة وروحوا توجدوها معايا. وخمت فيكم كابريز ودارت لكم مسابقة بزاف شابه، كملوا الفيديو حتى الاخر. وهذا العام مع كابريز راح تتمتعوا وتمتعوا العائلة تاعكم. واش نحتاجوا؟ عندنا 250 غرام تاع المارغرين، زوج حبات بيض، نصف كاس تاع الزيت، نصف كاس تاع la maïzena، 3 ملاعق كبار تاع السكر الناعم. وراح نستعمل كابريز liquide caramel chocolat، فيها واحد البنه وراح تمد واحد الذوق روعه في العجينة تاعنا. راح نزيد la vanille ونخلطها، تحبوا بيدكم ولا بال batteur ولا بالعجان. من بعد كي يولي هذا القوام نزيدوا الفارينه، ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات، رشه تاع الملح ونطموها ما تعجنوهاش. من بعد ديروا الاشكال اللي راكم حابين، انايا في الاشكال اللي درتهم راهم موضحين في الفيديو. وراح ندير بزاف اشكال اللي بالشوكولا واللي بلا شوكولا باش كل وحده دير واش يساعدها. القلوبه اللي طيبتهم في ال moule تاع السيليكون جوزتهم هكا في الصفايه باش نحو لهم الحواف، كاين اللي درت لهم السكر الناعم. وراح نستعمل الحشو الاول تاني كابريز liquide caramel chocolat اللي عندها واحد القوام معلك بزاف بزاف بنين. راح نزيد لها كاوكاو محمص، تقدروا تستغناو على الكاوكاو. وهنايا راح نستعمل كابريز caramel toffee تاني بزاف بزاف بنين، تقدروا ديروه كاعتك في الحشو تاعكم تاع السابلي. وتقدروا تاني تشرو كابريز حب وتذوبوها مع الحليب وتخدموها ب le bras وتخلوها تبرد وديروها في الحشو ديالكم. كاين اللي درت لهم السكر الناعم وكاين اللي كلاصيتهم بالشوكولا. المسابقة فيها 40 عجان، ما عليكم غير تعاودوا الوصفة بكابريز وتصوروها قدام منتجات كابريز وطلعوا ال story نزيد نفهمكم.